يا دكتور مبروك، انا بقالي سنتين مش عارفه اكلمك. اعمل ايه؟ بقالي سنتين مش عارفه اكلمك انا. سنتين؟ ايوه. ما هو احنا كنا بنسجل ولسه طالعين هوا، ما كملناش سنتين، هتكلمينا واحنا بنسجل ازاي؟ طيب بقول لحضرتك انا عندي مشكله دلوقتي يا دكتور. ها. عندي بنت انا اتجوزت عندها 19 سنه. حاضر. فاتجوزت وجيت اتفق معانا، بس عشان اسره ان هو جه اتفق معانا على ايه؟ على 4 سنين جامعه، قال تخلصهم معايا. 4 سنين جامعه خاطبها؟ قال لا، هو قال هتخلص معايا، يعني هوديها واجيبها. يعني قال لك هو يتجوزها ويسيبها لك ويسيبها لك؟ لا، هو تكمل معاه. هتكمل عنده؟ هتكمل عنده. وقال لها لا طبعا. ايوه، انا قلت له انا هدفع الفلوس بتاعه الجامعه عشان تبقاش تقيله عليك يا ابني. قال لها ايه؟ انا قلت له هدفع لك فلوس الجامعه عشان تبقاش تقيله عليك. ادفعي لها يا اختي فلوس الجامعه. ماشي. هو ليه ابوه وامه وهم واد وحيد. هو واد وحيد. فدلوقتي ابوه وامه قالوا له يا اما تقعدها من الجامعه. ايوه. بعد ما اتجوز بقى بيجي شهر، هي قعدت شهر واحد. يا اختي. انا تقعدها من الجامعه وتجيبها تقعد معانا هنا في الوراق. تقعد يا اختي. تخدم ابويا وتنظف الكوارع يا اختي، وتنظف الكوارع وتشوف عيشتها يا اختي. ما كنتش جوزتيها يا اختي، ما كنتش جوزتيها يا نظري. ما انا بضرب. يا اختي معلش، قولي بقى للمشاهدين عشان يتعلموا. ماشي. لا مش ماشي، لا مش ماشي دلوقتي. مش ماشي يا رضا. ما انا هقول لحضرتك انا بس بعد ما اقفل عشان اسمعك انا. حاضر. فدلوقتي يا دكتور خد كل حاجتها وهدومها، خد هدومها. الحمد لله هياخد هدومك انت رخر. فدلوقتي انا عايزاك تقول له لابوه وامه، تقول لهم كلمه كده على الهوا ان دول ظلمه، اللي يلتقوا ربنا منهم لله. هقول لهم كده انكم ظلمه. حاضر. وانت كمان اظلم منهم، وكلنا ظلمه، وربنا ظلمنا انفسنا فاغفر لنا، وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا اختي ويا كل مشاهده عندها كتكوته بتلمع وتبرق، واحنا عندنا ثقافه مش مظبوطه، وهي ان احنا عايزين البت تتستر كانها مفضوحه عندنا، وهيجي واد هو اللي يسترها. انا جاي لعريس لبنتي اقول له شوف يا حبيبي شرفتني ونورتني، لا كلام بينا ولا خطوبه ولا وعد، ولا اشغل بال بنتي الا لما تاخد الليسانس او البكالوريوس وتخلص عندي، وسيادتك مبقي عليها، يبقى لا شات ولا موبايل ولا تشغلنا ولا تميل بختها ولا تعمل لنا سمعه، ولا اديك وعد 4 سنين يا عالم من يعيش. انا ما عنديش بنات للجواز الا بعد ما تنتهي الدراسه. كلام عربي علي الكسار. انا بقى اصرف عليها ما اصرفش عليها، يبقى قدامها بال واحد وعندها كتابها ومش مشغوله، ويا ماما هيزورنا النهارده وانا مش رايحه بكره الكليه، هروح مع خالد عشان نتفرج على شوكومونا. بدام فتحتي باب الجواز للبنت قولي للعلم غرف ده بزماننا ده بالذات.